السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أصدقائي في فيديو جديد إن شاء الله تعالى. في هذا الفيديو سنشتغل على ديداكتيك اللغة الفرنسية كما ترون في الصورة دورة 2018. ولكن قبل ذلك أصدقائي أود أن أرحب بكم جميعا، وأريد أيضا أن أعتذر لأنني غبت واحد المدة ديال شهر، ولكن الغيبة كانت لأسباب ولظروف شخصية من بينها العمل كما تعلمون، الدخول المدرسي، تعيين جديد إلى غير ذلك. فخصوصا أن التعيين جاني في العالم القروي مما صعب الأمور أكثر. إذا أصدقائي، إذا بغيت نهضر لكم على هذه التجربة ديال التعيين، كيف يتم التعيين، شنو هما المعايير التي يعتمدونها في التعيين، ونعطيكم معلومات على هذا الموضوع هذا، لانه فعلا خصكم تعرفوا هذه المسائل. شخصيا ما كنتش عارفه هذه المسائل وتصدمت بزاف، وكانوا عندي واحد التصورات واحد التمثلات على التعيين، ولكن كلها كانت خاطئه. لذلك كنصحكم انكم تعرفوا شويه على التعيين، كيف يتم، واش كيكون في العالم القروي ولا في المجال الحضري الى غير ذلك. اذا بغيتوا فيديو على هذا الموضوع غنصحكم بزاف، غنقدم لكم نصائح، غنهضر لكم على التجربه الشخصيه ديالي وبزاف ديال الامور. فخليوها لي في التعاليق وخليوها لي في لي كومونتير، وما تنساوش تدعموني باللايكات وتدعموني بلي كومونتير وبالدعم، وبارطاجيو لا فيديو مع الزملاء ديالكم ومع الاصدقاء ديالكم، باش بحال هكا يكون واحد الدعم معنوي باش نستمر. لانه كما تعلمون الان يعني نحن في صدد الدراسة، فالامور كتكون صعبة جدا انك تقري وفي نفس الوقت تبقى دير فيديوهات. فالوقت ما كاينش، الوقت ضيق، خصوصا كما قلت لكم فالتعيين جاني في المجال القروي، يعني كتكون تبعني الطريق، ما كنجي للدار 6 العشية، عندي توقيت مستمر. مهم اذا بغيتو نهضر لكم على هذه المسائل فخليوها لي في التعليقات، وعافاكم كما قلت لكم دعموني باش ان شاء الله انطلاقا من هذا الفيديو غادي نبقى نحط لكم دائما فيديوهات في السيمانه، سواء فيديو واحد او لا 2 فيديوهات. ذلك ينطبق على مدى التفاعل ومدى الدعم ديالكم. اذا ان شاء الله كما قلت لكم ابتداء من هذه الحصه غادي نشتغلوا على ديداكتيك اللغه الفرنسيه. غادي نخدم معكم واحد 2 امتحانات حتى 3 ديال الامتحانات، غادي نعطيكم فكره على كيف يتم الإجابة على الديداكتيك ديال اللغة الفرنسية وبطريقة سهلة جدا. ولكن طبعا أصدقائي خاصكم تكونوا شوية في الفرنسية، يعني ماشي تكونوا 90% أو لا 80%، ولكن على الأقل واحد 30% باش إن شاء الله تمكنوا أنكم تجاوبوا على الديداكتيك ديال اللغة الفرنسية. إذن على بركة الله غادي ننطلقوا نمشيو للبارتي الدوزيام بارتي ديال اللغة الفرنسية. عفوا أصدقائي. إذا إن شاء الله غنشوفوا لا دوزيام بارتي كي كونسيرن لا ديداكتيك ديال اللغة الفرنسية. عندنا لا سكوند بارتي دو ليبروف عليها 40 بوين، وكما كتلاحظوا هنا يعطاونا ان سيبور اللي هو عباره عن تكست، عباره عن نص، وفي التحت هنا يعطاونا voici ci-dessus un texte proposé pour une activité de lecture destinée aux élèves de la 6e année de l'enseignement primaire. Donc à partir هاد لا كونسيني هادي غادي نعرفوا عندنا 2 ديال لي زانديس. بروميير انديس ان هاد لاكتيفيتي سي اون اكتيفيتي دو ليكتور، دونك غنشتغلوا على اكتيفيتي دو ليكتور. هاد لاكتيفيتي دو ليكتور ديسيني aux élèves de la 6e année. دونك هاد لاكتيفيتي دو ليكتور موجهه لمتعلمي السنه السادسه من التعليم الابتدائي. اذا نمشيو للسؤال. السؤال يقول élaborer une fiche pédagogique. une fois تشوفوا la fiche pédagogique c'est-à-dire الجدادة. pour cette activité en tenant compte des consignes suivantes. يعني غادي نوجدوا واحد الجدادة، وفي هذه الجدادة غادي نخدموا على واحد المعايير اللي هما définir 2 objectifs d'apprentissage. les objectifs d'apprentissage c'est-à-dire أهداف التعلم،
وكما كتشوفوا اصدقائي عليها 4 ديال النقاط. دونك اشاك اوبجيكتيف عنده 2 بوين. اذا هذا سهل جدا، هذا واحد السؤال يعني في طبق من ذهب. عندنا mentionner le matériel didactique à utiliser. Donc le matériel didactique c'est-à-dire le matériel didactique c'est-à-dire هو الدعامات الديداكتيكية ولا الوسائل الديداكتيكية المستعملة. بالنسبة لا question, l'autre question, formuler des questions ou des consignes ou consignes pour amener les élèves à émettre des hypothèses de lecture، يعني باش يعطيونا واحد التوقعات ما قبل القراءة. des hypothèses هما التوقعات أو الفرضيات. vérifier les hypothèses et construire le sens du texte. Donc amener les élèves à vérifier les hypothèses c'est-à-dire جعل المتعلم يتحقق من التوقعات أو الفرضيات التي قام بصياغتها في السؤال الأول. et finalement réagir au texte، يعني amener les élèves à réagir au texte، يعني جعل المتعلم يتفاعل مع النص. إذا هادو هما لي كيستيون. دابا شنو غنديرو؟ غادي نشوفوا واحد المثال ديال واحد الجداده، اون فيش بيداغوجيك في une activité de lecture. ومن خلال هاد لا فيش بيداغوجيك غادي نخدموا عليها هاد الامتحان هذا. وحاجه اخرى غادي نعطيكم هذا واحد التمرين ولا واحد التطبيق تخدموه في المنازل ديالكم، تخدموه يعني عندكم. وان شاء الله في الفيديو المقبل غادي ندير لكم التصحيح، يعني في الفيديو المقبل غادي نعطيكم لا فيش بيداغوجيك ديال هاد لاكتيفيتي دو ليكتور اللي العنوان ديال لو تكست هو فواياج اون افريك. دونك مانتنون غنشوفوا واحد لا فيش بيداغوجيك في لاكتيفيتي دو ليكتور. aussi هاد l'activité de lecture est destinée aux élèves de la 6e année donc دائما في une fiche pédagogique كنديروا راس الجداده، يعني كيكون واحد الراس ديال الجداده. شنو كنديروا فيها؟ لو تيم. بالنسبه لينا هنايا في هذا الامتحان هذا فلو تيم غير معروف، دونك كنكتفيو فقط كندوزو لهاد لي كنديروا اكتيفيتي. on a activité de lecture intitulé هو voyage en Afrique، هو le titre voyage en Afrique. les objectifs maintenant on va travailler sur هاد la question هادي اللي كتقول définir deux objectifs d'apprentissage. les objectifs d'apprentissage pour ce texte pour هاد le texte هذا هو lire un texte documentaire, savoir relever des informations précises. pour nous في هاد le texte هذا les objectifs d'apprentissage la première objectif toujours اي texte تعطات لكم وقال لكم عطينا دي زوبجيكتيف دابرونتيساج عفوا من بين اهداف التعلم هي ليغ لو تكست، يعني قراءة النص، ان المتعلم يقرا النص. هذا اوبجيكتيف سهل جدا واي واحد يقدر انه يديرو في لي زوبجيكتيف دابرونتيساج ديالو. لا دوزيام اوبجيكتيف هو اذا مثلا نقدروا نديرو ان المتعلم كومبروندر لو سونس دو تكست، يعني ان المتعلم يفهمنا المعنى ديال النص. هذا ايضا واحد لوبجيكتيف اللي غادي نخدموا عليه. هادو دو زوبجيكتيف وغادي تربحوا عليهم اصدقائي 4 ديال النقاط. هادو دو زوبجيكتيف تقدروا في اي تكست ديروهم، سواء في هاد لو تكست او لا اي تكست تعطى لكم ديروا في لي زوبجيكتيف دابرونتيساج. بروميير اوبجيكتيف lire le texte, deuxième comprendre le sens du texte. صافي. ندوزو الان السؤال الثاني اللي هو لو ماتيريال ديداكتيك. يعني pour nous لو ماتيريال ديداكتيك يعني pour هاد لاكتيفيتي دو ليكتور كي لو تيتر ديالها lire du bout des doigts. دايرين هنا لي فغي دو لا برونون باج 12 et 13. pour nous غنديرو غير هاد لو سيبور هذا اللي هو مثلا هاد النص لو سيبور دو هاد لو تكست. اولا نقدروا ايضا نديروا مثلا des illustrations, des images ou là le tableau. donc tout le matériel à utiliser dans cette activité كنديروه في هذا السؤال هذا، كنديروه في هذا السؤال ديال لو ماتيريال ديداكتيك.
بالنسبه لهاد لا كيسيون ديال فورمي دي كيسيون اي او كونسيني بور اموني لي زيليف من الاحسن كنفضل شخصيا كنفضل ندير دي كيسيون، لان لي كيسيون كيكونوا سامبل كيكونوا واضحين احسن من لي كونسيني. لي كونسيني خاصك تكون شويه عندك مع التعبير بالفرنسيه، وخاصك تكون يعني كتفهم في يكون عندك واحد الفوكابولير في الفرنسيه. دونك من الاحسن نديرو دي كيسيون. بالنسبه لهاد ليطاب هادي ايميتر دي زيبوتيز دو ليكتور، وهاد ليطاب فيريفيي لي زيبوتيز، وهاد ليطاب رياجير او تكست. هادو سو سون دي زيتاب دائما كنخدموهم في لاكتيفيتي دو ليكتور. بروميير ايطاب لي هي ايميتر دي زيبوتيز كتكون في افون لا ليكتور، هاد فيريفيي لي زيبوتيز كتكون في بوندون لا ليكتور، ورياجير او تكست هي اخر مرحله وهي كتكون في ابري لا ليكتور، هي اخر مرحله. ودائما اي جداده في اللغه الفرنسيه عندها 4 ديال المراحل الاساسيه، وهذا هو اللي كيميز اللغه الفرنسيه على اللغه العربيه. بالنسبه للغه الفرنسيه عندها 4 ديال لي زيتاب، وفي اي مكون كو سوا l'orthographe, que ce soit la grammaire, conjugaison, dictée, l'acte de communication, production écrite. يعني هاد tous les disciplines عندهم نفس الجدادة، عفوا عندهم نفس لي زيتاب، عندهم نفس لي ديمارش و لي زيتاب ديال الجدادة اللي هما observation ou découverte. كاينه aussi compréhension, هيا deuxième étape compréhension, et troisième étape application transfert, et la dernière étape c'est évaluation. دائما في الجدادة ديال اللغة الفرنسية دائما هاد لي زيتاب 4 المراحل أساسية وضرورية في اي فيش بيداغوجيك ديال اللغه الفرنسيه، وفي اي ديسيبلين يعني في اي مكون من مكونات اللغه الفرنسيه. اذا غادي نخدموا هذا لو تكست هذا، غادي نعطيكم شفويا كيف سيتم الاجابه عن هذا السؤال، ولكن ان شاء الله في الحصه المقبله غادي نخدم اون فيش بيداغوجيك ديال هاد لا كيسيون، وغادي ندير فيديو عليها، وغادي نزيد نوضح لكم ونزيد نشرح لكم اكثر. اذا في هذا السؤال ديال ايميتر دي زيبوتيز دو ليكتور سي ميو من الاحسن دائما قلتها لكم ديروا دي كيسيون. لي كيسيون اللي غادي نديرو بحال في هذا المثال هذا، بالنسبه لهذا البروفيسور هذا عندهم دي زيماج، il a posé des questions à leur apprenante. Par exemple, observe l'image, que vois-tu sur cette image, que fait ce personnage, etc. Pour nous, عندنا فقط un support اللي هو un texte. Pour nous, on va poser des questions suivantes. Quel est le titre de ce texte? Qui en est l'auteur? À ton avis, de quoi ce texte va-t-il parler? هادو ce sont 3 questions اللي غنديروهم في هاد لا كيسيون هادي في هاد المرحله هادي، وغيخليو المتعلم انه يصيغ واحد التوقعات على النص عما سيتحدث النص. ونتابعوا في هذا السؤال عطاونا اننا حنا نديرو دي كيسيون. عندكم تمشيو مثلا ديروا لاكتيفيتي دو لابرونونت il va répondre aux questions suivantes. Non, في السؤال ديالنا فقط ما قالولناش اننا نبينوا انشطه لاكتيفيتي دو l'enseignement et l'activité de l'apprenante. Non, فقط قالولنا اعطيو formuler des questions. On va tout simplement formuler des questions pour amener l'élève à émettre des hypothèses. وقلنا الاسئله اللي غنطرحوا qui est le titre de ce texte, qui en est l'auteur, à ton avis de quoi ce texte va-t-il parler? Ce sont des questions qui vont amener l'élève à émettre des hypothèses. Donc pour la deuxième question, il y a vérifier les hypothèses et construire le sens du texte. هنايا غادي نطرحوا 6 questions اللي غتكون عندهم علاقه بهاد لو تكست. Par exemple, فين سافر l'auteur,
où il voyageait l'auteur, par exemple ils sentir quoi. donc هاد لي كيستيون هادو غادي تكون عندهم علاقه بالنص، وغادي يخليو المتعلم انه يصح التوقعات التي تم صياغتها قبل قراءة النص، وأيضا ستساعد المتعلم على بناء المضمون العام للنص. هذه في هاد لا كيستيون. pour la dernière question réagir au texte غادي نديرو دي كونسيني مثلا ولا دي كيستيون. مثلا à ton avis مثلا غنقولوا est-ce que vous avez aimé هذاك le texte par exemple. est-ce que vous avez aimé le texte ولا à ton avis quel est votre point de vue على لو فواياج ديال لوتور. مهم في هاد لا رياجير او تكست كنطرحوا دي كيستيون اللي غتخلي المتعلم انه يتفاعل لنا مع المضمون العام للنص. وهاد الجداده هذه ديال هاد النص هذا فهما ايضا نفس الشيء، نفس المراحل ونفس لي زيتاب اللي اعتمدوا. يعني في ليطاب الاولى اللي هي لوبسيرفاسيون ديكوفيرت، يعني عن طريق هاد ليطاب غادي تخلي المتعلم انه يقوم بصياغه مجموعه من التوقعات حول مضمون النص. ايضا كنجيو لهاد ليطاب اللي هي بوندون لا ليكتور، وسي عندنا ايطاب اخرى اللي هي بوندون لا ليكتور، اي فينالمون عندنا ليطاب ديال ابري لا ليكتور. ولكن اصدقائي انتم يعني غير معنيين بهاد باش انكم توضحوا في السؤال في الجواب ديالكم انكم ديروا ابري لا ليكتور او افون بوندون لا ليكتور. نو، فقط كنلتزموا بالسؤال اللي عطاونا وكنخدموا داكشي اللي عطاونا. اذا ان شاء الله تعالى في الفيديو المقبل غادي نعطيكم الجداده ديال هذا النص، ولكن حبذا لو انتم ايضا انكم تشتغلوا عليها وتخدموا عليها، لعل وعسى ان انتم ايضا يعني توفقوا في هذه الجداده هذه باش تكون الاستفاده اكثر. اذا حاولوا تبارطاجيو لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم، خليوا لي جيم والتعاليق باش نستمر في تقديم الافضل باذن الله تعالى.